اكثر موقف مرعب صادفني بالبوبجي هو اليوم، هو اللي جاي العب على الكونكر، واذا هسه ابلع، يعني ابلع صار ب50 وراد لي 7 قومه يلا اعوضهن. يعني واجهت واحد دبس عديت من عنده ما دوا شيء، شوف يطب لي هنا لجوا، ظليت اراوغ بيه، يعني ما طقر دبس ينهيني. انا عندي سكار، يعني اخنث سلاح بالمواجهه. شوف المراوغه، تقول فاره والبزون، ولك بس هدني، ما يرضى ابن الكلب، ولك عوفني، تقول فاره وبزون. شوف شوف انه بخلص الدبس حول على فوق، ولك عوفني ما دواشك، نومت انا هاي تطير انا بعد ال10 ثواني. ربك ستر، اجى bot شوية لها على ما قتله، سويت انا طرت لهاي العماره، وصلت لها، اخذت هاي الاوزي، ما فك، طار وراي. شوف تعال ابلع، لا تجي وراي بعد. والله العظيم فد فرحت من قتلته، ابلع، بس دقات قلبي وصل 200 من الخوف.